مسخوط الوالدين كيموت، كيجي مول السؤال كيسولو عزرايل، كيجي مع واحد المطرقة، داك المطرقة اللي ضرب بها الجبل كيتهرس. كيسولك يقول لك علاش ما درتيش الخير للوالدين ديالك؟ كتقول له ودي راه كانت مراتي غلباني، كتقول لي جري على الوالدين ديالك. كيسول واحد الانسان متكبر كيقول له علاش كنت كتكبر في الدنيا؟ كيقول له كانت عندي جوج دريال وكنت طاغي في الدنيا. كيجي كيسول واحد الانسان اللي كيدي ديال اليتامى علاش؟ كيقول له علاش ديتي ديال اليتامى وبكيتي وما تعديتي عليهم؟ كيقول له ودي راه كنت مجهد كنت. كيهز داك المطرقة كيضربك كيغبرك 7 السماوات تحت الارض وكيولي يجبدك. كتقول له عاود النفس ديال السؤال وكيزيدك. علاش الانسان ما يديرش الخير؟ علاش ما نديرش الخير للوالدين ديالي؟ علاش ما نكونش متواضع مع الناس؟ علاش شكون اللي كيتكبر؟ راه اللي عايش في الجوع وعايش في الفقر، نهار شاف جوج دريال وكيتكبر. والمسخوط الوالدين خلاص هذاك ما عليه كلام. واللي كيدي ديال اليتامى راه كيدي ديال اليتامى باش يحيد لهذا يحيد لهذا باش يولي غني. بغيتي تولي غني بالحرام؟ ما يمكنش، والله الحرام كيطلع حتى كيطلع وكيدير له الله تعالى هكا كيمشي كلشي. الريال ديال الحلال حسن من 4 ريال ديال الحرام. ولهذا الانسان يفكر باللي الدنيا راه غير السوق الاسبوعي. والله يعاونكم، اللي بغى يفكر راه غادي يفكر، واللي ما بغاش يفكر حتى اليوم القيامة دابا يفكر تما. ونهار غيفكر يوم القيامة غادي يلقى راسو فاتو الكار. والصلاة على النبي. الله يعاونكم.